السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ قولوا لي بعدا كيفاش جاتكم الكسوة ديالي اليوم. ان شاء الله عندي عيد الميلاد ديال ياسمين، كملات ليا 6 سنين. هي انه بنوته ديالي انوسه، كنبغي نقول لها ياسمين، كنقول لها ايناس. هنايا مقلقه، قالت لي لبسي لي حوايجي، قلت لها تنساليو. وجاد هنايا جاي حتى هو لاصق فيا، بغاني نركبو. يعني كنت مركباه في ظهري وانا كنشقى، ومن بعد عييت وحطيته. حتى هو غادي نمشي نكمل ان شاء الله نلبس الحوايج. راني وجدت كلشي، يعني ماشي شي حاجة وجدتها كثيره. ما عرضتش عليها على صحاباتها، يعني ما كانش عندي الوقت. السبت كنت معرضه عند صاحبتي، والحد كان عيد الميلاد ديالها. يعني اليوم الحد انا فاش لحت هذا الفيديو ومونطيتو، والحد عاد باش لحتو، يعني ما كانش عندي الوقت. انا وجدت ال tortilla، خليتها حتى بردات. الا بغيتوها تجيكم مزيانه، تقطع لكم مقاده، خليوها حتى تبرد باش تقطع لكم. المهم دوزت ليها النيار ديالها زوين وفرحت بها. هي بقى فيها الحال، بغات تعيط الريتاج بنت صاحبتي هند. هند ماما مريضه مسكينه، الله يشافيها، ما كانتش. عيطات صاحبتها سميتها نور، جاتها العشية تسالى عيد الميلاد عاد باش جات. المهم دوزت العشية مع خوتها وكانت فرحانة الحمد لله. صايبت ليها ال tortilla. المهم التمريه كتوجد معايا تميره الجات حماق ليا على التمر، التمر ديال تلفت لي كاع سميتو، السكر، التمر زوين كيعجبني، كنشريه بزاف. المهم هنايا درت ليها غير التمر واللوز، ودرت ال tortilla، ودرت ليها كاب كيك، صافي، وشريت ليها الحلوة. هادشي اللي درت حيت ما كانش عندي الوقت، يعني غير الحد، وكما قلت لكم السبت كنت معروضة عند صاحبتي. هي كتقول لي نعاونك، اي حاجة كنبغي نديرها كتقول لي نعاونك. هي قالت لي غنصايب معاك الحلوة، قلت لها غير صوبي، نصايب وندوق. قلت لها غير صوبي، درت ليها خاطرها باش تبقى على خاطرها. هي راه مفقوسه، بغات صحاباتها وصحاباتها ما حيت ما كانش. المهم كما قلت لكم ريتاج كانت ماما مسافره، ماما مريضه، ونور حتى هي ما كانتش، كانوا عندهم كان الناس، وما عيطش لي على صحاباتها، بقى فيها الحال، كانت غير مع خوتها. شوف الاخر تيجر فيا حتى هو، شادين هما وياها كانت تيتقاتلوا. كنت حاطه على ظهري وصافي عييت حطيتو، ما خلانيش باش نكمل. يعني ماشي درت شي حاجة كثيره، درت شي حاجة بسيطه. المهم فرحت بنتي، كملت 6 سنين. المهم العقبة ان شاء الله لكاع الناس اللي مولودين في شهر 6 واللي عندهم عيد الميلاد، سنة سعيدة اليوم كاملين، الله يحفظهم الوليدات الصغار ولا الكبار، ولا يفرح كل شيء ويفرح الجميع يا ربي. صافي، من بعد ما وجدت كما قلت لكم ال tortilla، صيبت ليها الحلوة، صيبت ليها كاب كيك، صيفط ليها القليه. يعني ما درتش ليها شي حاجة بسيطه. المهم بغيت نفرحها، كتعرفوا الدراري الصغار كيبغيو يفرحوا بابسط اشياء كيبغيو يفرحوا. فالمهم فرحت بنتي وفرحت معاها ودوزت معاها النهار زوين. شوفوا الصغيور حتى هو بسلامته، الله يحفظو، حتى هو كان فرحان وكيلعب. يعني توجدت كلشي وحطيته فوق الطبله، عاد باش مشيت وجدت ليها حويجاتها. لبست ليها واحد الكسيويه فنه شريتها ليها اختي كنزه، الله يخلف عليها، ال cadeau ديالها. كانت بصراحة كان cadeau غزال، انا عجبني بزاف وهي حتى هي عجبها. درت ليها لبيسات زوينين، الله يخلف عليها، ديما كتفرحها، الله يحفظ ليها وليداتها والله يصلحهم ليها. يعني كما كتشوفوا وجدت غير حاجة بسيطه، ماشي شي حاجة اللي هي كثيره. وجاد راه جالس كيعاونني حتى هو. يعني ملي كيكونوا الوليدات بصراحة كيفرحوا بعضياتهم. هنا انا كنقول لكم السلام عليكم، حيدت الهضرة من الفيديو حيت كان بزاف ديال الصداع مع الدراري. وياسمين كنقول قلت ليها هنا شحال عندك من عام، هي غتقول لكم شحال عندها من عام. قلت لكم راني كملت هنايا 6 سنين وغادي نبدا في 7 سنين. جات تا هو غادي يدير لكم bye bye، راه فرحانة بعدا. الدراري الصغار كتفرحيهم كتدي الاجر. جات تا هو غادي يدير bye bye. قالت لكم راني درت الحنه، درت ليها ايناس الحنه. دابا راه بغات تصايب معايا madeleine، ما بغاش تخرج من الكوزينة حيت نقول لها خرجي راه بقات تقلقات. هي كيعجبها تشقى، كيعجبها تعاوني. والصغير ركبتو حتى هو كيبقى كيبقشش، كيجر من هنا ويطيح هنا. وهي كتقول لكم شكرا لكم كاملين المتتابعين ديال ماماها. كتقول لكم ما تنساوش ديروا لماما like و abonner. كتقول لكم شكرا بزاف، كتقول لكم كلكم انا عندي عيد الميلاد هنايا وديروا لي like و abonner، فرحوا بيا، كنبوسكم كاملين. صافي، قالت لكم راه باستكم كاملين. دابا غادي نبداو نخلط. بقى كتبوس وكتعاود وكتقول لكم ما تنساونيش من like و abonner. هنايا كنصايب انا وياها الكاك. بغات تخوي معايا البيض، غندير لها خاطرها، غنعطيها بيضة باش تخويها. هي كيعجبها تشقى، ملي كنت ناكلو كتجمع الطبلة، كتعاون بسلامتها، راسها خفيف الله يرضي عليها. انا هي قالت لي عطيني بيضة باش نخويها، انا عطيتها ليها، درت لها خاطرها. كتعرفوا الدراري الصغار مرة كنشدو معاهم الخاطر، مرة كنتعصبوا، هذه هي الحياة ساعة الله. هي الدراري الصغار فاش كيشوفوا شي حاجة كيشدوها في الدماغ ديالهم. هذه بدات كتعلم، كتقول لك عطيني نشد من هنا، عطيني ندير من هنا. هي بصراحة ما كنتش غادي ندير لها عيد الميلاد، جات مع العيد راكم عارفين، صافي قلت نفرحها والله يفرح كل واحد، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له، واللي مريض الله يشافيه، واللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه. يعني اي حاجة كنبغي نديرها كنقول لها تبغي ديرها، كنقول لها لا، كتقلق هي دغيا كتغضب. صافي دابا درت ليها خاطرها، النيار ديالها بغيت نفرح بها، درت ليها خاطرها. هني كما قلت لكم في المقادير، درت 4 د البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، و3 د الساشيات ديال الخميره، و3 ديال الحلوى. وغادي نقسم نص غادي نديرو بالشكلاط ونص غادي نديرو عادي، وغادي نديرها فوق منهم الكريمة بحال دائما. اني درت ليها داكشي عادي وبسيط وحبيت نفرح بها. المهم درت لها خاطرها والله يفرح الجميع يا ربي. خليت الحليب حتى الاخر عاد درتو، درت في الاول يعني كاين واحد الاخت كانت طلبات مني قالت لي درتي الكيك وما وريتيناش المقادير. انا بزاف ديال المرات درت الكيك، دابا نعاود ان شاء الله ندير كيك مقاد ونقد المقادير. دابا درت هذا الفيديو شوية مخربق، درت شوية من هنا وشوية من هنا مع الزربه، حيت باش ما غادي يجي الفيديو طويل وممل. بديت كنصور اي حاجة من الاول حتى الاخر غادي يجي الفيديو طويل، يعني ما غاديش يعجبكم. يعني راه كنخدم وكنشوف مع جات مركبة في ظهري شوية راه عذبني. يعني الخميره بعد الخطرات تكون مكوره كنغربلها هي والطحين، واخا كيكونوا جداد خصك ضروري كتغربلهم. 3 ديال الساشيات درتهم، تخلطت كلشي، وعاد باش نقصت باش قسمت النص درت في داك الساشيات ديال الكاكاو، وداك النص خليته عادي بيض. يعني هادشي هو اللي طلبات مني، خيت انا كندير الكيك ما خفيف ما قاصح، باش ملي درتيه خفيف حتى كيطلع مزيان وكيعاود ينزل، ولا درتيه قاصح كيجي ما كيجيش زوين. نشوفوا جات كيفاش دايرة، هو راكب هو كيدير بعدا باي باي. كنقول لهم ركبوا في ظهري ونتعذب، ولا نبقى يهز ليا شي حاجة وكيمشي ليا المجوره، راكم عارفين فيهم المعالق والمواس. انا غادي دابا بعد ما كملتها بالتخلاط ودرت الخميره غادي نقسم النص. النص غادي ندير فيه داك الساشيات ديال الكاكاو تا هما غادي نغربلهم. ملي كيتغربلوا بعدا كيتخلطوا دغيا، تا هو بعض الخطرات كيكون بارد. انا كيعجبنيش نشري ديال العبر، اغلبية ديال الساشيات كيكون زوين. صافي انا قسمت درت 12 هكا و 12 هكا، يعني درت 24. 12 درتهم بالشكلاط و 12 درتهم عاديين. هادو ما خداوش ليا وقت طويل دغيا وجدوا. وهي راه ما بغاش تخرج من الكوزينة كاع حتى ساليت كلشي، كتبغي تلبس حوايجها. صافي غادي ندخل هادو من الفران، يعني كما عمرت هادو كنعمر هادو. دابا ما تنخليهمش خفاف باش ما تيطلعوا ما تيعاودوش يهبطوا، ما عمرتهمش بزاف باش ما تيفيضوش. شعلت عليهم غير من التحت تقريبا ربع ساعة كانوا طايبين، الفران ما كانش عندي مجهد. حتى دخلتهم الفران عاد باش شعلت الفران. صافي غادي ندخلهم باش يطيبوا تقريبا واحد ربع ساعة، وشعلوا عليهم تقريبا الحرارة دايرة له 200. ومن بعد نطلعهم شوية من العافية من الفوق، هما دغيا وجدوا بعد ما خرجتهم من الفران. غادي ندوز نخلط الكريمه. عندي هنا نص لتر ديال الكريمة ويعني السكر على حسب الذوق. انا الا بغيتو ديروا la crème fraîche ولا تديروا الحليب اللي متوفر عندكم. انا شريت هنايا كريمة ديال العبار، شريت نص لتر، درت فيه تقريبا 3 ديال المعلقة ديال السكر. السكر كيبقى على حسب الذوق، الا بغيتو ديروا 3 المعالق قل ولا كثر. انا درت هنا 3 ديال المعالقات كبار. هي دغيا وجدات، دغيا طلعت، غير تكون باردة. بحال ملي تاخذوها من عند المحلبه ولا العطار، قلت انا عند مول الحلوة. من بعد فين تتجيبوها تديروها في ال congélateur حتى كتبرد شوية، عاد باش كتخرجوها. هاد البوق بديت كنصاوب به، بصراحة ما كملش ليا، تقطع ليا، ما صايبش ليا مزيان، ما كملتش به، صافي تقطع ليا. غادي نلوحو تنشري واحد اخر، يعني ما زوينش هذا، عيان. اما مادلين طلع هشيش، طلع زوين بصراحة، صدق زوين الحمد لله. ها جالسة كنساعد مع هاد البقمات مقاطع، غير كنديباني به. هادوم ديال الشكلاط راه طلعوا مزيانين. من بعد غادي ندير فوق منهم، كتزينوهم باش اللي متوفر عندكم كتزينوهم به من الفوق. يمكن لكم ديروا حتى الكريمة بالشكلاط، انا درتها غير بيضة بحال هكا. وبالنسبة للفوق غادي نزينوهم بالشكلاط هما. صافي من بعد هنا تقطع ليا البوق، شوفوا كيفاش ولا ليا، يعني ما كملتش به، خديت غير sachet ودرت فيها شوية وبديت كنخربق بحال هكا. المهم باش كملت وصافي ديبانيت راسي، ما بقيتش حاصله حتى بحال هكا جاو زوينين. هنايا كان التليفون ديالي خاسر ليا، صورت فيلم ديال ولدي، يعني ما تيبينش ليا مزيان. المهم واخا هكاك بصراحة جاو زوينين. هي ياسمين عاوتاني هي مخشيه حدايا، قالت لك باغا تعاونني، يلا كتمشي كنقول لها سيري تفرجي شوية ولا سيري لعبي، يلا كتغبر شوية وكترجع. بصراحة طمني دار زويون. من بعد غادي نكملهم نديرهم في الثلاجة، نحطهم في الثلاجة عاد باش ندوز باش نصايب الطوختيه. انا عندي البطاطا مسلوقة هنا محمرة جوج بصلات، لا بغيتو نعاود نشاركها معكم، حني ما مبينتش معكم كلشي من الاول حتى الاخر، كما قلت لكم غير لقطات خفاف، ما يمكنش ليا نصور كلشي، غادي يجي الفيديو طويل. دابا نعاود نصايب ان شاء الله الطوختيه ونشاركها معاكم. انا راه كنت درتها فاش كنت يلاه كنت بديت القناة ديالي، كنت درتها شحال هادي كنت صورتها. المهم هنايا البطاطا عندي مسلوقة والبيض، درت المعدنوس، البصله، درت هنايا المقله تاع سخنات، درت فيها زويته. هي الطوختيه بصراحة كتجي زوينة، هذه كدير بزاف ديال المناسبات. ملي تتقطع تبغي تقطعوها كتخليوها حتى كتبرد، وملي كتبغيو تزينوها كديروا بحال دابا مثلا وحيده ديال الزيتون، البوطه كتكون قليله، مثلا تديروا وحيده ديال الزيتون، تديروا فرماج، يعني اللي متوفر عندكم تديروا في كيغدول باش كتزوقوها. انا ما عنديش الغطايه ديال الطنجره على قد باش نقلب، قلبتها بهاد الصينية، يعني هي طابت، قلبتها على الجهة الاخرى، ها هي طابت، ما خداتش ليا وقت طويل. هي تكون البوطه تكون قليله باش كطيب من الداخل مزيان. دابا غادي نخليها حتى تبرد، وغادي نمشي نلبس لياسمين، نعطيها ال cadeau ديالها اللي جابت ليها اختي كنزه. هي جالسة كتلعب ما عرفاش كاع شنو عندي هنايا، قلت لها غمضي عينك، هي غمضات عينيها، تقول لي شنو غتلبسي لي. عندها بصراحة كسيوات زوينين كنت شريتهم لي اختي كنزه الله يخلف عليها، واللي كانت عطاتها انا هي ما عارفه شنو كاين. قلت لها 1 2 3 يلا ياسمين شوفي هذه كسوه غزاله حمقاتني وجاتها زوينة عجباتها، جات حتى هو كيبقشش، راه هي فرحانة فرحانة بزاف، فرحات عجباتها، كتحمق هي على هذا اللون، فرحات بزاف، قالت لك انا فرحانة. هنايا كاينين جوج صندالات، وحده في الكحل وحده فيها اللوينات، قلت لها شنو غتلبسي معاها، عزلات الاخرى. هادو حتى هما شراتهم ليها اختي كنزه، الله يخلف عليها، يعني فرحاتها، الله يفرح ليها وليداتها وعطاها صحيحتها. هنايا راه دعات معاها وفرحاتها وبقات كتقول لها هضره زوينه، ولكن كما قلت لكم ما ممكنش ليا، خليتش الهضره، مسحت الهضره. هذا عاودت تمونطيت الفيديو ومسحته، داكشي علاش ما لحتوش البارح الحد، يلاه لحتو اليوم الاثنين. غادي نوريكم جاد شنو غادي نلبس ليه. يعني جاد هاد الجابادور لبستها ليه في العيد، وهاد اللبسه حتى هي كنت لبستها له في عيد الميلاد ديالو. فضلت نلبس له هاد اللبسه هادي، كتجي زوينة باش ما تصغرش عليه، قلت نستغلها. حتى هو عنده حويجات زوينين. صافي لبسوا وسالاو، وانا مشيت كنوجد لهم الطبلة. ياسمين بقات كتسنى في صاحبتها حتى كان ماما كان عندهم الضياف. بعد ما سالاو مشاو الضياف من عندهم، يعني حتى المغرب عاد جات عندها نور، لعبات معاها، تصورات معاها وشطحات معاها شوية. بابا مشى يجيب لهم الحلوة، يعني راجلي مشى يجيب الحلوة، هو ما تصورش معاها، يعني تصورنا بيناتنا، هو مشى يجيب الحلوة. صافي انا وجدت هادشي اللي كتب الله ولبست ليهم، فرحتهم. صافي ضحكنا نشطنا، داز نهار زوين الحمد لله ونشكر الله. وصافي خليكم مع بقية الفيديو، شوفوا كيفاش دوزت النهار وفرجه ممتعة. واللي عجبكم الفيديو ما تنسونيش من les likes، اللي ما تابونا فضلا وليس امرا، وشكرا. ونخليكم مع بقية الفيديو.